تقريبا اقول لك اياها ثاني افضل مباراه شفتها بين مانشستر يونايتد وليفربول من مباراه الكاس 99 موسم الثلاثيه، لان تعودنا بصراحه ان مباريات مانشستر وليفربول اغلبها تجيك من طرف واحد، ولكن في مباراه اليوم صراحه المستوى ما كان متوقع انه يظهر بهذا المستوى والاثاره. وشفنا الاداء ممتاز جدا من الفريقين من الطرفين، رغم بعض الهفوات بعض الاخطاء وبعض يعني شفنا الكثير من الجماهير يعني مو راضين عن اخطاء، لكن المباراه بشكل عام ممتازه وفوز مهم جدا ومعنوي ممتاز لمانشستر يونايتد، يؤكد من خلاله الفريق تطوره وتحسنه في هذا الموسم. بالضبط، يعني مباراة دور 16 بتكون أمام ويست هام أمام مويس. سعيد حزين ما أدري، مرتاح من القرعة أو تحس أن الفريق بيكون بيواجه صعوبات في هاي القرعة أفضل من غيرها أتوقع، يعني أفضل من مواجهة السيتي؟ طبعا الفوز على فريق ليفربول يعني أكيد راح يرفع معنويات اللاعبين ويمنحهم الثقة أكثر وأكثر، على الرغم من أنه يعني هذا الموسم سبحان الله الفريق عكس الموسم الماضي. الموسم الماضي كانت نتائج الفريق ضد الكبار ممتازة وضد الصغار كان الفريق ينزف نقاط، ولكن هذا الموسم لا، الفريق نزف نقاط ضد الكبار، ولكن تحقيق الانتصارات ضد الصغار هو اللي يعني حسن من نتائج الفريق أكثر وساعد الفريق على تصدر جدول الترتيب في الدوري. ولكن مباراة الكاس يعني لها حسبة ثانية، يعني لها حسابات ثانية، وأنا أشوف أن مواجهتنا ضد فريق ويست هام مواجهة يعني أشوفها ما أقول لك سهلة، لا طبعا ماكو شيء سهل، ولكن أتوقع أن اليونايتد راح يكون جاهز لمباراة ويست هام، إلا بعد إذا ما صارت فيه إصابات وكثافة مباريات من هنا إلى شهر فبراير ما تدري يعني إيش راح يصير، لكن أنا أشوف أن الفريق جاهز لويست هام. بالضبط، يعني طريقة لعب اليونايتد هاي الموسم مثل ما ذكرت أنت تغيرت شوي، حتى لاحظناها في ضد السيتي ضد الأرسنال ضد ليفربول ضد الفرق الكبيرة بشكل عام، الفريق يحاول يجاري الفرق الكبيرة، شجاعة كبيرة من سولشاير. تحس الفريق جاهز لمثل هاي المرحلة، هاي يعتبر نكست ستيب، يعني مقارنة بالموسم اللي فات كان الفريق يعتمد أكثر على الهجمات المرتدة، على أنه يكون عنده رد فعل أكثر من أنه يكون هو المبادر، هو اللي ياخذ بزمام الامور، هو اللي يحاول يسجل ويصنع ويخلق الفرص. هل تحس الفريق حاليا بناء على هاي المباراه خصوصا مباراه اليوم اتوقع بينت مزايا وايد بالنسبه لفريق سولشاير؟ شوف اتذكر انا اول تصريح لسولشاير في اول مؤتمر صحفي له كمدرب لمانشستر يونايتد، قال راح اعدل وضع الفريق بطريقتين. الطريقه الاولى ان نطبق سياسه السير مات بازبي، وان احنا نمنح يعني الفرصه للاعبين الشباب. اما الطريقه الثانيه فيجب ان نلعب بطريقه واسلوب السير أليكس فيرغسون، وان مانشستر يونايتد يهاجم والمنافس يدافع، لازم نلعب الكره الهجوميه. اول ما استلم سولشاير او اول ما بدا مشواره مع الفريق ما بدا باسلوب السير فيرغسون، انما استمر باسلوب جوزيه مورينيو، كون ان الفريق يعني صار له سنوات يعني من ايام لويس فان جال وهو يعتمد على المرتدات والعكسيات والانكماش الدفاعي. ولكن هذا الموسم بدا سولشاير يطلع الفريق من اسلوب مورينيو ويفرض عليه اسلوب سير أليكس فيرغسون، وهذا الشيء تقريبا انا لاحظته من مباراه نيوكاسل اللي فاز فيها اليونايتد 4-1. وعلى الرغم من ان اغلب الاهداف اللي سجلها الفريق من الهجمات العكسيه، الا انه يعني واضح ان الفريق صار يستحوذ على الكره، صار يسيطر على وسط الملعب، صار يضغط، صار يعني يلعب كره هجوميه 90 دقيقه يمسك كره و90 دقيقه يستحوذ على الكره. مواجهتنا اليوم ضد ليفربول انا اشوف انه بالشوط الاول الاداء كان افضل من الشوط الثاني، حيث انه يعني شفنا بالشوط الاول تبادل سيطره على وسط الملعب، شفنا تبادل استحواذ على الكره، ولكن فريق ليفربول استحواذه على الكره كان وايد افضل، لان نقل الكره وتبادل مراكز بين المهاجمين وايد افضل. مشكله بسيطه او ملاحظه بسيطه انا بقولها عن يعني هجوم مانشستر يونايتد في شوط المباراه الثاني، بعد ما سجل راشفورد هدف التقدم تراجع اليونايتد، وشفنا فريق ليفربول فرض سيطرته القويه على وسط الملعب واستحواذه على الكره وسجل هدف التعادل. ولكن انا حسب وجهه نظري يعني نقطه التحول تقريبا صارت في المباراه وبالتحديد على فريق ليفربول عندما اخرج كلوب اللاعب الكانتارا، هذا اللاعب اللي كان يعني مهندس الهجمات في وسط ليفربول وفي منطقه العمق، لكن بعد خروج هذا اللاعب اصبح الفريق لا مو قادر يعني ينقل كره، ولا هو قادر يعني التمريرات البينيه اللي تاتي من العمق كانت غائبه تماما. لو لاحظت مباراه الدوري اخر واحده
المدرب سولسكير لعب بثلاث محاور اللي هم بوجبا وفريد وماكتوميناي، كان عامل اغلاق قوي وانكماش قوي بالعمق. لكن اليوم ماكتوميناي وبوجبا ما كانوا يعني عاملين انكماش قوي بالعمق وعاملين اغلاق قوي على العمق. خروج الكانتارا انا اعتقد انه يعني شتت فريق ليفربول، شتت هجوم ليفربول، اصبح الفريق يعتمد على الاطراف، ومن ثم صارت الكرات العرضيه كرات عاليه. من هنا ريح وايد ريح مانشستر يونايتد، حتى سجل فرنانديز هدف تقدم وخطف الفوز بفاول. صراحه من زمان ما شفنا فرنانديز قدم هالمستوى. بالضبط. شنو نظرك؟ هل تتوقع اليونايتد قادر انه يوصل بعيد في الكاس، خصوصا بمنافساته في الدوري حاليا؟ هل بيكون في مثل ما نقول صعوبات في انه يوافق يعني يشارك تشكيله قويه في الكاس، خصوصا الدوري الاوروبي قادم يعني؟ طبعا اكيد. شوف اخوي، الفريق الان يمر بمرحله انتقاليه، وعمليه بناء الفريق فيها عده مراحل. عمليه بناء الفريق تختلف عن عمليه شراء الفريق، مثل ما قال السير فيرجسون ان عمليه شراء الفريق تشتري لاعب جاهز عمره فوق ال 28 29 سنه وتحقق اللقب، لكن عمليه بناء الفريق لا، تعتمد على لاعبين شباب وتطور من امكانياتهم ومستوياتهم وتطور من امكانيات الفريق. وبطولات الكؤوس هذه مثل كاس انجلترا، مثل كاس الاتحاد الاوروبي، مثل كاس الرابطه، بطولات مهمه وايد مهمه، لان تدخل الفريق في اجواء البطولات. لازم ندخل الفريق في اجواء البطولات عن طريق هذه البطولات، بطولات الكؤوس. اتذكر في 2004 السير فيرجسون حقق كاس انجلترا، في 2005 خسر نهائي كاس انجلترا. فريق ليفربول شفناه خسر نهائي كاس الاتحاد الاوروبي، وخسر نهائي كاس الرابطه، وخسر نهائي الشامبيونز ليج. فالصعود في هذه البطولات يعني يزرع الروح بقوه في الفريق، ومن ثم يكسب اللاعبين خبره من خلال احتكاكهم للمباريات القويه. فوزك على ليفربول في هذه المباراه راح يخلي الفريق يطمع للاستمرار بالانتصارات، حتى لو مثلا خسر نهائي مثلا. هذا شيء ايجابي نشوفه احنا للفريق. فانا اشوف ان سولسكير لازم يحرص كل الحرص على تحقيق اللقب والفوز ببطوله كاس انجلترا ان شاء الله. شكرا عبد العزيز. طبعا بعد 4 مباريات نصف نهائي في الموسم اللي فات، وبعد المركز الرابع في الموسم اللي فات، اتمنى اكيد ان هاي الموسم يكون شيء افضل وافضل. شكرا عبد العزيز، ما قصرت. يعطيك الف عافيه والف مبروك. يبارك فيك حبيبي، يعطيك الف عافيه نشوفك على خير ان شاء الله. الله يخليك، نشوفكم على خير ان شاء الله.